يا اخي، شوكت اخلص من هذا الشغل؟ كل يوم ويا شغل، كل يوم ويا شغل. اريد اخلص من هذا الحقير اللي كل يوم ويا يصيح علي. والله لو عنده فلوس ابد ما ظل يمك. شوفوا شوفوا السيارات الرهيبة اللي عنده، اوباما ولامبرجيني وجارجر، وهاي السيارة مالتي اللي مكسرة، لا بيها ولا اي شي، لا جامة الاغلال ولا هاي. وحتى من اخليها هنا ادفع عليها ايجار، ومرات ما يخليني احطنها بالورشة. اهلا اهلا استاذي. انجب وقل لي، السيارات اللي قلت لك عليها مصباغة، صبغتهن؟ نعم سيدي، شوفن شوفن، ذني وراك، صبغتهن مثل ما قلت. ايه، يلا يلا، عاشت ايدك. وكم مرة قايل لك انا لا تصفط سيارتك هنا؟ يلا خذ سيارتك واطلع، بعد لا تشتغل يمي. شفت الحقير الكلب شلون يتعامل وياي؟ انا اعلمك اذا ما اقتله. okay، ضميت السيارة. وقف وقف، خلنا نتفاهم.